الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بجلال النعم ودقائقها وجعل ديننا أشرف الأديان وملتنا خير الملل وأمتنا وتقى الأمم ونبينا أفضل الأنام بين الحلال والحرام وشرع الشرائع وسن السنن وعلم بالقلم وبين الأحكام بالإحكام وأتبع الكتاب والسنة لتفصيل مجملات تدريسية كليات وشرح مشكلاته رحمة للعالمين وشفع القرآن في الحديث لتوضيح نصوصه وتبيين نصوصه وتخصيص عمومه وتعميم خصوصه رحمة وعناية بالمؤمنين والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد منبع العلوم والأنوار ومعدن المعارف والأسرار الذي لم ينطق عن الهوائم وإلا وحيوها ورضي الله عن الآل والأصحاب والأتباع والأولياء والصالحين والذين تلاقوا الشرع الحنيف والحديث الشريف كابرا عن كابر إلى أن وصل إلينا مسؤولا عن التبديل والتحريف. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وخير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. حدثنا وأجازنا فضيلة الشيخ العالم الجليل المحدث والمفسر فقيه العصر والنوازل المفتي محمد عارف بن مفتي محمد خرشيد علم القاسمي العثماني المحدث السابق بأم المدارس الجامعة الإسلامية دار العلوم خديوبند حفظكم الله وأكرمكم في الدارين قال الله لكم وطول حياتكم وأدام الله قيودكم. قال حدثنا وأجازنا أستاذ الأساتذة محمد إسلام القاسمي قال حدثنا وأجازنا الشيخ عبد الأحد الدوبندي قال حدثنا وأجازنا الشيخ يزادني المعروف بشيخ الأدب قال حدثنا وأجازنا شيخ الهند محمود حسن الدوبندي قال حدثنا وأجازنا حجة الله في الأرض قاسم العلوم والخيرات الشيخ محمد قاسم النانوتوي